لماذا الصلاة خير من النوم؟ معلومة وحقيقة علمية ستصدمك بشكل كبير. يظن الكثير من الناس أن الاستيقاظ لصلاة الفجر هو عذاب من الله وفيه مشقة لهم، لكنه على العكس تماما، فالله سبحانه وتعالى ما فرض علينا شيئا إلا ووراء ذلك حكمة بالغة تنفعنا وفي صالحنا. لو نظرنا من زاوية طبية وعلمية، كشفت دراسات قام بها مجموعة من الأطباء في الأردن، كذلك أحد كبار الأطباء في ألمانيا، أن أكثر من 80% من أزمات القلب وجلطات المخ والدماغ تحدث عادة ما بين الساعة 4 والساعة 7 صباحا. التفسير العلمي لذلك أنه عندما ننام ليلا فإن الدورة الدموية تكون بطيئة جدا، ما يؤدي إلى ترسب الأملاح والدهنيات على جدران الأوردة والشرايين، لذلك يصاب الإنسان بتصلب الشرايين أو انسداد الأوعية الناقلة للدم. لكن الله سبحانه وتعالى جعل الجسم يفرز أكثر من مادة، ومنها الكورتيزون والأوزون للحفاظ على ضغط الدم، لكن هذه المواد ترتفع وتتزايد إلى أن تصل إلى قمتها في هذا الوقت بالذات، تقوم بدورها بسد الشرايين والأوردة، تحدث الكارثة، جلطة قلبية أو سكتة دماغية مميتة. إلا إذا استيقظ الإنسان من النوم فإنها تعود إلى درجة الصفر مرة أخرى لتعاود التكوين من جديد. أجمع كل الأطباء على أن أفضل وسيلة للحماية والعلاج من هذه الجلطات والنهوض من النوم والقيام بجهد حركي لمدة 15 دقيقة على الأقل، أمر الذي توفره صلاة الفجر يوميا، والأفضل أن تكون في جماعة. ملاحظة بسيطة: لماذا أشهر الشخصيات وأكثرهم نجاحا في العالم يستيقظون في الصباح الباكر بين 3 و5 صباحا، ثم يقومون بتمارين رياضية قبل أن يبدأوا في العمل بكل طاقة وحيوية؟ الله سبحانه وتعالى قد أمدنا بسلاح النجاح، افتاح التقدم والفلاح قبل 14 قرنا، لسنا أولى بالنجاح منهم وأن نكون في المقدمة. وهذا ما حضنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم، أن نصلي ركعتين خفيفتين بعد الأذان وقبل إقامة صلاة الفجر، وأخبرنا أن أجرها في الآخرة أعظم وأفضل من جميع نعيم الدنيا، حين قال: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. الصلاة في وقتها. أعلم أنك تحفظ قول الله عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، ولعلك تجد صعوبة في الالتزام بذلك، هذا لأنك لا تعلم سبب وجوبها في هذه الأوقات بالذات، أو ربما لم تسمع بوصف هذه الفكرة من الأساس. اعلم أنك لست أنت من حدد موعد هذه الصلاة، ولا أنت من اختار التوقيت، بل الخالق تعالى هو من قدر ذلك. الله الذي خلق هذا الكون بعظمته واتساعه وجماله وبديع إتقانه وكثرة مخلوقاته ومعجزاته، هو الذي يريدني أن أقف بين يديه وأكلمه وأناجيه. وأنا ماذا أفعل؟ في كثير من الأحيان أجعل هذا الموعد آخر أولوياتي حتى يكاد يفوت وقته، مقدما عليه كل أمر تافه وكل شيء ضئيل. الله تعالى بعظمته يطلبني وأنا مجرد ذرة بلا وزن في هذا الكون العظيم، يطلبني لأقف بين يديه، وأنا منهمك في سخافات الحياة وزينتها البالية، يطلبني لبضع دقائق فقط، وأنا أعرض وأسوف وأماطل وأؤجل، ثم آتيه متأخرا كعادتي. فكلما أخرت الصلاة وأخرجتها عن وقتها تأخرت كل أمور حياتك، كربة كادت أن تفرج، رزق كاد أن يحل بك فتأجل بتأجيلك لربط صلتك بخالقك، فكيف أمنت وعيد الله يوم القيامة بالويل؟ أي تعاسة أكبر من هذه؟ يدعوني تبارك وتعالى لاجتماع مغلق بيني وبينه، أنا صاحب الحاجة وهو الغني المتفضل، وأنا أجعله اجتماعا مفتوحا لشتى أنواع الأفكار والسرحان. أحضر بجسدي ويغيب عقلي، يريدني أن أبتعد عن كل شيء لدقائق معدودات لأريح بدني وعقلي، وأنفصل قليلا عن ضجيج الحياة ومشاغلها، وأبث إليه لا لغيره شكواي وهمومي. والخالق العظيم الغني عني وعن عبادتي ووقتي يطلبني ليسمع صوتي وأنا الذي أماطل، ثم ها أنا أجيء إما متثاقلا أو على عجل، وكأنني آتيه رغما عني. هو تعالى يريده اجتماعا خاصا، وأنا أجعله حصة تسميع باردة وتمارين رياضية جوفاء وعقلا شاردا، فأي بؤس أكثر من هذا؟ ما الذي يقوله الله سبحانه وتعالى يوم القيامة لعبده الذي لا يصلي؟ يأمره سبحانه وتعالى بالسجود، فيفرح هذا الإنسان ويبتهج ظنا منه أن الله سبحانه وتعالى قد أعطاه فرصة ثانية في الآخرة لكي يسجد له فيعفو عنه ويدخله الجنة، فيهم بكل شوق وحماس للصلاة، فيحاول الانحناء للركوع وتحريك ساقه للسجود، فلا يستطيع، وكأن جسده قد شل تماما رغم أن كل أعضائه صحيحة سليمة، فيتفاجأ ويصدم من عدم
بقدرته على السجود، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. كذلك أنت الآن في الدنيا ساقك سليمة معافاة قادرة وصحتك جيدة، ومشيئة الله سبحانه وتعالى بأن تسجد له متحققة، فما الذي يمنعك من السجود له 5 مرات في اليوم؟ تأخذ من وقتك كل واحدة منها 5 دقائق فقط، واغتنم الفرصة ما دمت فوق الأرض ولست تحتها، لأنك عندما ترجع إليه يوم القيامة سيسلب منك مشيئته بالسجود له، فتتحسر وتندم وتتمنى لو أنك سجدت لله سجدة واحدة، فيقول لك المولى حينها: وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. هل تريد أن يعطيك الله سبحانه وتعالى ضمانا وبراءة من النار وأن ينجيك من النفاق وأعمال المنافقين؟ إذن عليك بهذا العمل والمواظبة عليه، وأن توصي به أصحابك وأحبابك، ففيه أجر كثير وثواب كبير. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى 40 يوما في جماعة، أي من قصد بصلاته وجه الله سبحانه وتعالى، مدة 40 يوما في جماعة المسلمين، وهي صلوات الفريضة الخمس، أن تصلي الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء في المسجد مع الجماعة، يدرك في كل منها التكبيرة الأولى، أي أن تدرك تكبيرة الإحرام ولا تفوتك مع الإمام، يعني عندما يكبر الإمام تكبيرة الإحرام ينبغي لك أن تكون حاضرا وتدركها معه. من قام بذلك كان جزاؤه أن تكتب له عند الله سبحانه وتعالى براءتان: الأولى براءة وخلاص له من النار ونجاة منها، والثانية براءة من النفاق، لأنه يعطيه سكا وشهادة وخلاصا من صفات المنافقين، ويوفقه لأن يكون مخلصا في الدنيا ويحافظ على الصلوات المكتوبة في جماعة، ثم في الآخرة يؤمنه مما يعذب به المنافق. والله فرصة ذهبية لكل من يخاف أن يكون في قلبه ذرة نفاق، ولكل من يريد أن يفوز بهاتين الجائزتين. جاهد نفسك وابدأ التحدي. بعض الناس تجد يذهب إلى المسجد دائما ويحافظ على تأدية الصلوات الخمس في وقتها، ويقوم بجميع الشرائع الدينية على أكمل وجه، لكن عندما يخرج من المسجد يبدأ في أذية الناس بأقواله وأفعاله، يغتاب هذا ويسعى بالنميمة بين هؤلاء، يأكل أموال الناس بغير حق. تقول لي: ولكن الله سبحانه وتعالى قرر أن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أقول لك أن هذا الذي لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر إنما فقط يؤدي الصلاة ولا يقيمها، فالله عز وجل لم يقل أدوا الصلاة ولا مرة واحدة في القرآن الكريم، بل قال أقيموا الصلاة. فإقامة الصلاة هو الإتيان بشروطها وأركانها وواجباتها وسننها على أكمل وجه، ولا بد من روح الخشوع والخضوع لله عز وجل، وأن نتدبر معاني القرآن، وينبغي أن ينعكس ذلك على سلوكنا بين الصلوات بالابتعاد عن الفحشاء والمنكر وقول الزور والخوض في أعراض الناس وترك البدع والمعاصي. إذا أردت أن يظهر أثر الصلاة عليك فيجب عليك إقامتها وليس تأديتها فقط. أساس إقامة الصلاة يكون بالخشوع فيها. فكيف نخشع في الصلاة إذن؟ اعلم أن الصلاة راحة للروح، هي قرة عين رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى تكون لك قرة عين عليك بالخشوع فيها، اجعلها فرصة للتكلم مع الله سبحانه وتعالى، أفض إليه بكل ما في داخلك من هموم ومشاكل وأمنيات حتى تخشع في صلاتك. صلي صلاة مودع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قمت في صلاتك فصلي صلاة مودع، قل ربما هذه آخر صلاة سأصليها. ثم حينما تكبر استشعر أنك بين يدي الله ملك الملوك سبحانه وتعالى، أن الله عز وجل ينصب وجهه الكريم جل جلاله قبل وجهك. ثم تخيل أن النار عن شمالك والجنة عن يمينك وملك الموت وراءك ينتظرك تنتهي من صلاتك ليقبض روحك. في أثناء الصلاة اطمئن وتدبر كلام ربك. يقول الله عز وجل: فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. لو أعدت الآية أكثر من مرة تلك مدعاة للخشوع والتدبر. لو أن أحدا له منصب كبير كتب لك خطابا وقال لك اقرأه لقرأته بتمعن وتفكر ولم تخطئ فيه ولو بحرف واحد، ولله المثل الأعلى. فكيف بكلام الله عز وجل؟ هو رب العالمين وملك الملوك. تدبر وأبحر في التفكر بمعاني الآيات الكريمات. قبل أن تذهب إلى الصلاة راجع دائما الآيات التي تحفظها من القرآن، اقرأ التفاسير وأسباب النزول، فذلك سيساعدك على فهم الآيات. ردد الآذان مع المؤذن،
انتظر إقامة الصلاة فبينهما تستجاب الدعوات. تدخل إلى الصلاة بطمأنينة وسكينة. عيش مع التكبير والتسبيح والدعاء وغير ذلك بالتدبر وتفكر. قال تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. 5 أشياء إذا حافظت عليها والتزمت بها كل يوم تعيش بأمان الله ورعايته طوال اليوم وتموت بسلام. الأمان الأول، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله، يعني هو في حفظ الله ورعايته، فلو ظلمه أحد يقتص الله له منه ويرد له حقه. الأمان الثاني، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. الأمان الثالث، من قال: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قالها من النهار موقنا بها فمات قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. الأمان الرابع ضد المصائب الفجائية، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح، ومن قالها حين يصبح 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. الأمان الخامس وهو شامل يحفظك ضد كل المخاطر الدينية والدنيوية، ردد معي: اللهم يا من لا تضيع ودائعه، أستودعك نفسي وديني وبيتي وأهلي ومالي وخواتيم أعمالي، فاحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. رب لا تجعل نعيمك يشغلنا عن حمدك، ولا تجعل بلاءك يشغلنا عن استغفارك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.